أهلا وسهلا، مرحبا بكم. مجرد فكرة، حلقة جديدة بحال العادة. نبغي في الأول نقوم بواحد توضيح أو تنويه أو تنبيه. هاد السلسلة ديال الفيديوهات ما مقصودش منها لا إعطاء الدروس ولا فتاوى ولا نوع من العلاج أو المساعدة أو أي شيء أبدا. هادشي كله ما مقصودش. اللي مقصود هو طرح فكرة، مجرد فكرة حول الموضوع من المواضيع، مفهوم من المفاهيم، قيمة من القيم، سؤال من الأسئلة أو من التساؤلات اللي كتطرح في الذهن ديالنا كاملين، ولكن بدون لا طابع أكاديمي، مرجعيات وأسماء الفلاسفة والعلماء والمربون والباحثون الكبار. هادشي عنده سياق آخر، وممكن الواحد يدير فيديو بهذا الشكل هذا، مكاينش إشكال، ولكن هذا ماشي اختياري. كيف ما كنديروش الحلقة بالمعنى السلبي للكلمة، ماشي بالمعنى الفني الإبداعي الرفيع. حتى الحلقة راه عندها قواعدها وعندها غايتها النبيلة والتربوية. كنديروش الحلقة بمعنى أننا ما كنديرو شيء بحال كيدير واحد الجيش عرمرم اللي مسيطر على ماشي غير اليوتيوب، على وسائل وشبكات التواصل الجماهيري، ويستغل أن أغلبية الناس تفتقر لمعرفة حد أدنى والقدرة على مراجعة وإعادة النظر في القناعات وفي أساليب التفكير وفي الغاية من الوجود والغاية من فضاءات العيش المشترك، يعني العيش مع الآخرين. إذا باختصار شديد واضح، اليوم نبغي نهضر بسرعة وكبيرة جدا، لأن هذا موضوع كبير ممكن نرجع له مرارا وتكرارا، حول الأسرة. ما بين التصور اللي عند البعض اللي كيشوف في الأسرة عن وعي أو عن غير وعي، ولكن في الغالب الأعم عن غير وعي، ونظرا ربما لصعوبة في الحياة ولا ظروف ديال تلقي التربية، ظروف ديال النشأة والتنشئة إلى آخره، على أن الأسرة بصفة عامة وبواحد النوع الاختصار هي مجرد فندق للنوم كتختلف النجوم ديالو، وربما يكون غير مصنف، ومطعم للأكل، وربما نادي للقاء أيضا. وما بين من يرى وربي على ووعى بأن الأسرة هي فضاء للفضيلة، للرحمة، للوجدان، فضيلة لرسم والتحقيق والإنجاز والتفعيل معنى الإنسانية، معنى القيم، معنى الثقافة، معنى الحضارة، معنى داك الشيء اللي كنقولوه كاملين كيميز الإنسان على بقية الكائنات ووهبوا له الله، هو العقل، واللي حتى العقل نفسه، هذا من المواضيع المستقبلية، ما هوش غير ماكينة فينا، وماكينة ماشي مادية، بل هو كيتجلى في أنك تكون إنسان كتفكر وكتبدع وكتصنع. وهذه الصناعة والإبداع والتفكير متراتبين ومتكاملين كيأديو بك لأنك كتكون واحد الإنسان اللي قابل لأنك تعيش مع راسك وتعيش مع الآخرين. الأسرة هي كيف تنقولوا حجر الزاوية الأول في المجتمع، هذا من اللي توجد المجتمع، هذا تاريخ آخر. علاش هي التاريخ؟ طبعا لأن تما كيخلق الفرد، وتما كيتلقى تعليمه وتربيته وتنشئته وتهذيبه الأول. وكلكم كتعرفوا بأن التعليم في الصغر كنقشي على الحجر، هي اللي كيسميها واحد العلم مهم جدا، علم النفس والتحليل النفسي داخله، بالطفولة، بداك المعنى العميق اللي هو الصغر هو النقش على الحجر. لأن في الصغر ببساطة شديدة تيكون الواحد ما عندوش أدوات ديال الفهم، ديال الاستقلالية، ديال النقد، ديال المراجعة، ديال إعادة النظر. بالتالي اللي عطيتيه له كياخدو. وطبعا شكون اللي كيعطي هذا الشيء؟ أقرب الناس إليه
كيقربوا من درجة التقديس اللي هما الوالدان. أسرة إذن هي مجال كي بحال إلا بغينا نعطيو المثال القطار لا بد له من قاطرة ولا بد للقاطرة من سائق. لذلك الأسرة ماشي تجمع فوضوي، خصو واحد التراتبية، واحد النظام، وهذا النظام خص يكون على راسو شي حد اللي كيسهر عليه. كي هذا لا يعني على أن اللي على راسو كيسهر عليه أحسن من الآخرين أو أذكى منهم، ولكن على الأقل في واحد المرحلة كتكون باسم قانون، باسم الأخلاق، باسم الدين، باسم الثقافة، باسم العادات والتقاليد، باسم كل ما هو ركم الإنسان كعقل وعقلانية وتراث لتنظيم الحياة الاجتماعية. كنعطيو هذاك الأب هذيك الأم اللي كيجسدوا هذه الرئاسة أو هذه القاطرة أو هذه القيادة، كنعطيهم السلطة. كانت السلطة ديالهم ينبغي أن تكون سلطة إنسانية وثقافية عميقة جدا، كتراعي على أن هذاك اللي كنربيوه اليوم غادي يزيد يكبر واحد شوية، غادي يبدا يستقل بشخصيته، وغادي يمكن يكون عنده رؤية بوحدو اللي يقدر يكون مختلف علينا، وبالتالي راه يلاه يزيد شوية غادي يخرج للمجتمع، يعني الأسرة الأكبر اللي فيها نظام أكثر تعقيد وفيها حياة أكثر صعوبة، كتستدعي قدرة على تكيف وعلى إيجاد طريق نحو قبول الآخرين واستحسانهم والنجاح في الحياة عن طريق بناء الشخصية والرأي، ولكن مدعومين القدرة على إنتاج وتمويل الحياة الشخصية. هذا الطريق في وسط هذه الأسرة في هذا المسار كله أكثر من أساسية بل جوهرية. هادشي علاش كنلقاو في المجتمعات كلها في الأكثر تقدم أكثر مؤسسات ضخمة هي عبارة عن وزارات، وربما عن مندوبيات أو وكالات، وربما كاملين هادو يهتمون اهتماما شديدا بالأسرة. وفي وسط من الأسرة كيهتموا بالحلقات الأضعف أكثر داخل الأسرة، يعني كبيرين في السن، كبار في السن، ذوي الحاجات الخاصة اللي ما عندهمش قوتهم الجسدية كاملة أو ربما قوتهم معها حتى العقلية، ولا أصغر سنا لأنهم الأصغر خبرة وقوة وقدرة بالتالي على الدفاع عن نفسهم وعلى حماية نفسهم وعلى الوعي بالتعقيد ديال شبكة العلاقات داخل ماشي غير الأسرة بوحدها والمجتمع. لهذا الأسرة، وهذه آخر حاجة بغيت نقولها لأن الموضوع طويل وغني جدا نرجعوا له من بعد. الأسرة إلا كانت مبنية على سلطة الأبوين فهي مبنية على أن هذه السلطة هذه ينبغي أن تكون سلطة صداقة، سلطة شرح وتفسير، سلطة أخذ باليد، سلطة مساعدة، ولكن في نفس الوقت مبنية على قيم ديال احترام المتبادل واحترام طبعا هادوك الوالدين بالدرجة الأولى. لا يعني ذلك شططا في استعمالهم للسلطة، ولكن يعني واحد الدرجة ديال الاحترام وديال الطاعة اللي خصها تبقى حتى آخر رمق من الحياة، وهي تعني فيما تعنيه عدم نهائيا الوصول إلى مستوى شق عصا هذه الطاعة مهما كانت الظروف الملابسات. أسرة ماشي مجرد فندق ونادي ومطعم، أسرة شي حاجة اللي كتحتاج الاهتمام عميق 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 جدا، وحوار لا يتوقف داخلها نهائيا، وصدق وصراحة ووضوح ومعرفة الحدود ديال كل واحد في ما يمكن أن نسميه بحريته واستقلاليته. ولكن الأهم أيضا هو أن الأسرة هي ربما الموضوع الذي يحتاج اهتماما استراتيجيا تنمويا عميقا
من طرف الدولة التي ترعى المجتمع، تدبره وتسيره وتعمل على تنميته وعلى تقدمه إلى مجرد فكرة أخرى. السلام عليكم.